جزاكم الله خيرا. لا أدري سماحة الشيخ، أخونا صاحب هذه الرسالة يقول: لماذا لا يعالج ذلكم الخطأ الذي وقع فيه الوليد بن عبد الملك؟ بينا أن أسباب ذلك والله أعلم أن كل دولة تخشى أنها إذا قامت في هذا الأمر أن تتهم، وأن يقال فيها أنها قصرت في حق النبي صلى الله عليه وسلم، وأنها تبغض النبي صلى الله عليه وسلم، أو أنها جاهلة بالإسلام، أو أنها قد يتحاشون الدخول في هذا الأمر. طيب، يقولون ما دام سكت من قبلنا وتركه من قبلنا نتركه. ولأن يعني الحكمة في ذلك والعلة في ذلك واضحة، فإنه لم يدفن في النبي في المسجد عليه الصلاة والسلام، وإنما أدخلت الحجرة فقط برمتها. فليست هذه المسألة مثل المسائل التي وقع فيها الناس في بلدان كثيرة، حيث دفنوا في القبور، دفنوا في المساجد، وأوجدوا قبورا في المساجد، أو بنوا مساجد على القبور. هذا هو الواقع، وهذا غير ما فعله الوليد، هذا فرق عظيم. إذن الابتعاد عن الفتنة وإبقاء الأمور على ما هي عليه هو الأولى. هذا السبب، هذا هو السبب الذي جعل الناس يتركون الأمور على حالها خشية من فتنة تقوم بين الناس بسبب ظنهم بمن أخرجه السوء، وأنه أراد بهذا تنقصا للنبي صلى الله عليه وسلم وصاحبيه، أو أنه أراد بذلك أمرا آخر قد لا يحمل على المعنى الشرعي، وقد يظن به خلاف ذلك، فلعل هذا هو السبب الذي من أجله تركته الدول السابقة. نعم. إذا يرى سماحة الشيخ أنه قد يقوم حرب فكرية من أعداء الإسلام ضد المسلمين، إذا قد يكون حرب فكرية وغير فكرية أيضا. قد يكون هذا من أسباب يعني بعض الفتن التي يوجدها بعض الناس لأتفه الأسباب. كيف وهذه تتعلق بقبر النبي صلى الله عليه وسلم وصاحبيه، وأكثر الخلق ليس عنده العلم الكافي والبصيرة الكافية في هذه الأمور، بل يعتقدون أن البناء على القبور واتخاذ المساجد عليها أنه دين وقربة، بل بعضهم وكثير منهم يرى أن الدعاء الأموات والاستغاثة دين وقربة. نسأل الله العافية. بارك الله فيكم. لعل سماحة الشيخ يذكر السادة المستمعين بما قاله رسولنا صلى الله عليه وسلم لعائشة في شأن الكعبة. نعم، حديث صحيح، لما قيل له صلى الله عليه وسلم في حج إسماعيل قال: لولا أن قومك حج أهل الكفر لنقضت الكعبة وبنيتها على قواعد إبراهيم، فترك نقض الكعبة وإدخال الحج فيها خوفا من الفتنة عليه الصلاة والسلام، فأبقاها على حالها. نعم. طيب، إذا هذا قريب من هذا من جنس هذا. جزاكم الله خيرا.